اوش حلقة بوم. بعد ما يقدر ياكل طماطم وبيض. حيوان كلب شايفني قدامي. ابلع بوم. بالثالث اكو طوبات يتفلشن. السلام عليكم شباب، شلونكم، شو اخباركم؟ اهلا بيكم قناة العاب خنفشارية او راكي جيمر. ان شاء الله بحلقة اليوم يا شباب نروح نشوف واحد من الضباط الالمان ونشرب يمه شاي. Okay، يمكن كاظين فد واحد اسير من جماعتنا. Okay، شبه عالم مفتوح هاي الخريطة. خلي القناص يا شباب، هذا كان ممتاز. Okay، هذا كان ممتاز همو. هو مكتوب حدر شني خصائصه. Okay، نخلي هذا حتى اتعود عليه. نخلي السلاح السوفيتي ولا مرة مجربه. رمان هذا ولا يلا خلينا ننطلق. اهلا بكم بالحلقة رقم 7، المهمة الثامنة. طبعا لابد بهذا البيوت اللي مفلشة اكو ذهبايات، بس اذا تريدوني القى 10 ذهبايات كلهن بعد سنة ما اخلص. Okay، لا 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 لا، ما حاجة ما حاجة، لا ما جاي يصير. لا لا مو هاي، نقول له B. يابا شو القصة؟ نقول له B صقيقي يا ابويا، ما راح تضبط الحركة لو هاي هي. شوف الوضع، yep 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 yep، تأشر عليه. Okay، بعد وقت حسن لا تخلص اللعبة. 9 وش قد؟ 69 70، خلينا نقول 70. يعني شني؟ يعني قبل الشخطة الأولى. ابلع. واخيرا شباب، اخيرا عرفت الابعاد. Okay، كان سمعت صوت هنا. Yep هذا هو. شو سلاح شلون قوي صاحبي؟ سلاحه قوي كلش. هذا سلاح قوي. ال hip fire مالته شو اسمه ضعيف، او شلون اقول لكم، يعني لما ارمي السلاح ما يطشر طلع، يجيبهن بالضبط. Okay، сука блять، لك блять блять блять، هي في شارع بس ما ادري شنو معناته. الله اعلم شنو قلت قبل شوي لعد. Okay، بروبا يا اخي لغتهم حلوة جماعة الروس. Okay okay، لا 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 ما اريد اصير بنصهم، اريد اخلي بيناتنا مسافة. بروبا. Okay، اوش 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 يا وسخ، اوش يا وسخ. Okay شباب، كان هنلاصط شوي شوي، اللاصط يعني مو وايد. Okay، وين كان؟ حتى نسيت. بروبع. Okay، هذا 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 صديقنا بعده موجود. ابلع لك وحده، انت ما تقدر تتحرك، مو ما تقدر تتحرك. ما يقدر يتحرك، محصور هنا انا خطيه. بس اذا جالي واحد Okay. اوه wow wow wow، دبابة. على كيفكم عمي، على كيفكم. Okay، لا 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 لا، وضعي كلش مو زين. المنطقة اللي انا واقف بيها كلش مو زينة. دبابة او 3000 واحد داير ما داير، ايش القصة؟ تراجع شوي او ندور لهم. لازم تلقون ذهبايات يعني. هاي الاماكن ممتازة لتواجد الذهب، يعني ماكو لاعب لح يفتشن كلهن فخلوا الذهب. وين هسانة وين؟ نظفر منه. ثلث واحد هنا، معناته اكو فرق هنا. اكو بعد جنود قصدي يعني. Okay ما ادري بروفا وش كان شفت؟ لا ما شفت شيء. Okay اوه ذهباية. اريد اصعد فوق. فوق ما يصعد. Okay كاني شفته كان. What عاد وين هذا؟ المشكلة انا ما اريد اتقدم زيادة، هم مدى قصير يعني وانا مدى بعيد. اجيب صفهم شو اسوي يعني؟ اوه نتخلص منها هسه. ابلع او بلعي. زين شفتها قبل لا تشوفني. بوم. ادخل هذا المكان والله كريم. تاكويو تاكو تاكو تاكو، اكله يابانية اذا تعرفونها. Okay давай давай. اوش خلاص اصعد فوق. لا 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 تجون، لا تتقربون بعد. اقدر اقتلهم stealth بس السالفة تطول اذا كله stealth. شوي نتخلص من هذول اللي بعاد اول شيء. وينهم؟ الو شباب لا تستحون. ابلع. وش وش وش. لا لا nice. لا هو مو nice. وين جاي لي؟ وين؟ هم بيتك يقول لي. بالراس. هلا بيكم هلا بيكم، تفضلوا تفضلوا. давай давай يا من، давай يا من. ابلع. وهي قنينة ايش تبلع؟ نقول 11 من 37. لا تستحون يا، لا تستحي يا ستة. Okay على المدى القصير اذا اتخبى. What is this؟ ترى ضراطها شي. Okay ايش قد ماتوا هنا؟ لا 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 الماوس الماوس. ابلع بالنجمة. Okay ماتوا كلهم؟ فوضى بهاي اللعبة غير بهاي، قصدي بهاي الجولة. هاي جولة فوضى. يعني غلطت من رميت اول واحد. كان المفروض stealth. Okay دائما بالكنايس او الجوامع يقعد القناص، ما ادري ايش، لانهن مرتفعات يمكن. اوهو. شنو الحظ. خلينا نشوف اذا مو انسان ما يحدد. نرفع شوي ونطيها بوم. okay، شوف المنطقة العالية يمكن بيها شي. شبابيك. وش احسب على قنينة. شوف شنو اكو هنا بالله. اجواء اللعبة حلوة كلش، بس بقية الاجزاء ما ادري شلونهن يعني، وضعهن مو شي. ما عدا الجزء الرابع ما شايفه بعد يعني، ما لاعبه حتى اقول لكم، بس مبين حلو. okay، بايطاليا. وش ليش اكو منطقة مفتوحة هنا ورا؟ بعد لازم اكو فرد شي مهم يعني، ذهباية او لا تفشلونا. okay، اريد ذهباية بعد البحث كله هذا، لا تفشلونا. بعد هذا البيت ما مفتشه. okay، ماكو شي، فشلونا. لا يمكن موجود شي، ما معقولة يعني المنطقة كلها فارغة. شيء عجيب. رجعت. لعد هذه البيوت اللي قدامي 100% موجود اكو شي لازم. okay، تعال فشلونا. what كان شفت فد شي احمر هنا لو انا اتخيل؟ كان شفت شي احمر. okay، شفت الدرج. نشوف لازم 1,000,000% اكو ذهباية هنا على اليسرى. على اليسرى. what، هاونات، قذايف. okay، لا ما معقولة يا اخي. ما ادري هذا ابو اللعبة سمعني من قبل اقول له اكو ذهباية هنا وقال لا ما اخلي ذهباية، ما ادري. يمكن اتوقع اني اجي واقول ان هيك حكي. هاي القاذفة يمكن على مود الدبابة. شو القصة؟ الا قذيفة؟ هلا هلا هلا، واخيرا لقيت ذهباية. العفو، ممكن تطلع؟ ما يطلع. قذيفة خلينا على مود الدبابة. طلقة واحدة نخلصها بعد، لا قذيفة لا بطيخ. لا كل شي ماكو. هنا خلنا نتمشى نروح احسن لي. okay، كأني اشوف ذهباية هنا. المشكلة المنطقة كلها اماكن مناسبة لتواجد الذهب. خلنا ننطلق. okay، لحد الآن الوضع لا بأس به. أوه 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 أوه، خلينا نفلش هاي. شلون طايحين؟ okay، لا با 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 با، شوف شوف شوف، ولك شنو هاي؟ جاي تطق بالسلاح يمكن. what، شنو خلص؟ جاي تطق بالسلاح توه. okay، هنا 1,000,000% اكو قنينه، لان هذا المكان اقنص عليه اقنص عليه. Okay، لازم يفشلون الواحد بعد، شو تسوي لهم؟ لو مقنص من هناك يمكن كان شفتها. Okay، هذا هو مكان تواجد الضابط او الاسير، ما متاكد. شوف اذا اكو ذهبايه اكثر شي، اقل حلقه بيها ذهبايات. شوش. Okay، وش لا، شنو العميان اليوم ما ادري. لين مستعجل. ليش مستعجل؟ ما ادري ليش مستعجل. ابلع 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 ابلع. ابلع. يا ابو لا ما تركز جيبها فيك. ابلع. براسه. شوف شوف الشباب طقتها براسه كان اخ يعثر يطيح. لا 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 شوفني بطرف عينه هذا. اثنين. Okay. مسافة قريبة وجاي اقتلهم بقناص، تتوقعون يعني؟ Okay. يا شباب. شباب. ممكن يعني تضيفوني عدل؟ وش؟ جاي يقولون جيبولي طماطة. يلا كتلوه هيك. شلون الترجمة؟ يلا يا شباب تريدوني لا تعطيني ظهرك، لا تعالجه. ها تعالجه هسه يا ولا يعالجك. ابلع بعد ياهو. لا تشوفوني مستعجل ومتردد لان قريبين هم، فلازم اقتلهم. اذا ما قتلتهم يصيرون بصفي وانتهي. ابلع. لا لا ابلع. باع الجثث باع الجثث. Okay وين هو الضابط؟ ما ادري شو اسمه. Okay الغرفة ما حد بيها، مسدودة. Okay wow wow. السلام عليكم. ياو الحباية شي رحمة لوالديكم. هي عز الطلب. اوف بعد جثث. هذا السلاح يشيل بالكامل 142 يمكن. Okay وين هو؟ هذا هو الضابط الوسخ، تارك جماعته يموتون. ها تارك جماعتك يموتون. ابلع ابلع يا وسخ. تارك جنوده يموتون هو. ها اي بلكي يموت بلكي يموت. سولف اسولفاك يا اخي وسخ. شوف شنو المعلومات اللي عندي. It wasn't much to go on, but it was enough. Tabun was a nerve agent, powerful and lethal. Breathe it, touch it, even look at it. مادة سامة جاي shut down in all sorts of gruesome ways. معلومات عن مادة سامة. Wolf was the architect of the plan, a chemical weapons specialist. He was helping the Russians fill the last of Germany's V2 rockets with the stuff. الرأس الباليستي هذا مادة شو اسمه قذرة يقولوا لها بالكيمياء. مادة سامة كلش. Would make it look like Germany's final revenge. Killing Wolf would have to wait. Nothing else mattered now. I had to stop that launch. يجب أن أوقف هذا الصاروخ. Okay. Nice nice. لقد طيحت حظهم. قد لا لا بعض القناصين. هسه بدوا يجون. تعال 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 يا واسخ تعال. وين راح؟ هسه بدوا القناصين يطلعون. شوف اذا راح سيطر على الوضع لو لا. Okay وين هو؟ Wow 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 wow. شايفني شايفني يا عمي، يعني مع احترامي للعميان يعني. اوه، هسه المنطقة كلها مملية قناصين. اوش، هذا اول واحد. USB. اذا راح يسمح لي اشوف اعدادات. والله 100 100 قلبي 100. لا 100. وين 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 وين؟ حيوان كلب شايفني قدامك. okay. اوه لا برقبته مو. ايش استعجلت يا قلبي يا حسن؟ بلا. شوف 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 شوف، بعد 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 اكو كود. بعد خير من الله. okay، ما حد يشوفني، ما حد يشوفني هسه وهسه. okay. انتبهوا للشبابيك، دائما متواجدين هناك هم. okay okay okay، ما حد ما حد ما حد ما حد ما حد ما حد ما حد. كاني جاي اشوف فتشي هنا، لو لا انا اتخيل. okay هنا انا ما حد اكو. مزعج هاي من هاي الجهة. الشمس متواجدة. شباب قدم شوي، ولو هذا الشيء خطر كلش. قلت خطر. وش هاي الجهة. وش يا وسخ، ابلع. ما اعطيك فرصة ثانية قلبي. فد واحد رماني من هنا. yep. وش وش حلقة. بوم. بعد ما يقدر ياكل طماطم وبيض، واللي هي اهم شيء بالدنيا. يعني المن عايش اذا ما تقدر تاكل طماطم وبيض. okay. توقعت اكو فد واحد يتواجد هنا، بس ما حد موجود. شوية ندور ندور بالمكان حتى. yep. هسه انا لو متقدم صاير بصفه كان علست سقيقي. اوش واحد هنا يمكن، يعني تعديت من هنا شافني، هسه ما يشوف. okay طبعا غلط، ماشي بالمكشوف. ليش تخاطر؟ Yep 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 yep، جاي اشوفك، جاي اشوفك هسه، جاي اشوفك. ابلع. لازم ارفع شوي. 184. Okay. ماكو احد؟ يلا نتقدم. يطلع. تعال ابن. جاي يسوي قدامي هذا كان. الماوس الماوس. تعال يا وص، تعال. شنو العمل اللي جاني هاليوم ها؟ الى درجة ظلوا يستخفون بي يعني. اوه تعور تعور. فد واحد جاي وراي، فد واحد جاي وراي، فد واحد جاي وراي. اسمع صوته. اوخ من الشباك، من الشباك. اوف بعيد كلش. شوف جيد البعد. Okay. وين هو؟ اوه اوف، اذا جالي واحد هسه خليه يجي. يولبي. وش ماي 178. ترمي ارمي. ما يثني. 101 و ابلع بالراس. لا بالراس. لما تقعد وانت مرتاح ها ومركز تحسب البعد، طبعا تجيبها feet. وينك؟ يا هلا يا هلا. 100 متر. اثنين لو انا اتخيل اثنين مكان. لا لا لا، قلنا 100 متر، قلنا لا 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 تحرك يا قلبي. هذا هو. شنو العامة هذا؟ بس لو ما استعجل شوي. لا تنلاص. هسه شقد كاتل قناصين لحد الان؟ Yep، توقعتك هنا يا قلبي، توقعتك هنا. ليش يقول لي هاي مهمة؟ ندوس B، وقف. لا لا مو هيك، ندوس B. وش 168، قول 170. ابلع. بوم. بالضبط بالضبط. ها، لقد طيحت حظهم. Nice. يقول لك 3 ذهبايات من اصل 10 و5 قناني قزازات. يقول لك scope head shot 22. الوقت اللي خذيته. Okay شباب، اللي هنا وصلنا لنهاية حلقتنا. ان شاء الله بالحلقة الجاية، وين هاي بالله؟ ان شاء الله بالحلقة الجاية اروح اخذ معلومات من عندهم، ما ادري شلون حسب ما مكتوب. اواجه الالمان ونطيح حظهم. Okay. هاي الوداعية. بالثالث اكو طوبات يتفلشن. Okay، اشوفكم باكر الساعة 7. يلا bye.